بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع مشتقات الدوال الأسية مع بكالوريا رياضي 2021. جي دو إكس تساوي إكس مربع ناقص 3 سيس إكس زائد 3 إف إكس تساوي 3 إكس زائد 1 زائد إكس مربع ناقص 2 إكس ناقص 1 أسيس إكس. المطلوب هنا حساب فتحة دو إكس في كل حالة. ها يا جماعة بكالوريا رياضي 2021. عبارة اف دو اكس المعطاة اف دو اكس تساوي 3 اكس زائد 1 زائد اكس مربع ناقص 2 اكس ناقص 1 سيس اكس. كما لاحظتم من قبل في بكالوريا علوم تجريبية وتقنية رياضي، العبارات المعطاة في كل عام تقريبا هي عبارة عن دالة جدال. اف قابلة الاشتقاق على دي اف ودالتها المشتقة هي اف فتحة دي اكس ماذا تساوي مشتقة 3 اكس هي 3 مشتق سواء صفر ما تكتبهاش. هذه عبارة عن دالة جداء يا جماعة. هاي مشتقة الأول عندنا 2 إكس ناقص 2 مضروب في الثاني في أسيس إكس زائد مشتقة الثاني. هاو الثاني مشتقة الأسية هي أسية في الأول في إكس مربع ناقص 2 إكس ناقص الواحد. سي بون. غنستخرج أسيس إكس كعامل مشترك. ماذا نجد؟ واش تساوي لنا 3 زائد عارضة مضروبة في أسيس إكس 2 إكس ناقص 2 زائد إكس مربع ناقص 2 إكس ناقص 1. الناتجة 3 زائد قوس. هنا عندنا اختصارات، عندنا 2 إكس ملغاة مع ناقص 2 إكس. ماذا نجد؟ إكس مربع ناقص 2 جمع ناقص 1 كم تساوي ناقص 3 إكس مربع ناقص 3 أسيس إكس. إذا الناتجة ما علاقة الناتجة بجي دالة جي ذات العبارة جي دي إكس مربع ناقص 3 أسيس إكس زائد 3 هي بعد تسمى الناتجة. هذه الكتابة خير جمع تبديلي نقدرو نكتبوها إكس مربع ناقص 3 في أسيس إكس زائد 3 بمعنى فتحة دو إكس تساوي ماذا؟ تساوي جي دو إكس. إشارة فتحة دو إكس من إشارة جي دو إكس. انتهى. هذا هو بكالوريا 2021. راح زيد دوكا بكالوريا 2020. شوف اش مدولنا هنا. مدولنا دالتين اش دو اكس هي اكس أسيس اكس زائد 1 جي دو اكس هي ناقص 2 في أسيس اكس و اف دو اكس هي اكس ناقص 3 أسيس اكس زائد 1 على 2 اكس مربع. ما علاقة اف فتحة بالدالتين اش و جي؟ هذه حاجة جديدة في الباك. هذا ركز. هايا اف دو اكس اكس ناقص 3 في أسيس اكس زائد 1 على 2 اكس مربع. هو يا جماعة اف قبل الاشتقاق على دي اف دالتها المشتقة هي اف فتحة دو اكس تساوي مشتقة دالة جداء كالعادة. مشتقة الأول 1 كالثاني أسيس اكس زائد مشتقة الثاني مشتقة الأسية هي الأسية بعد. في الأول في إكس ناقص 3 هذه زائد 1 على 2 يا جماعة مادام موجودة أي متسالش خلاص في الفتحة بها مشتقة تاع إكس مربع بمعنى هادي مديرش عليها خلاص. بها مشتقة إكس مربع هي 2 إكس. سي بون. بعد الحساب تاعك خرجنا هنا الأسية عام مشترك. ماذا نجد؟ سيس إكس في 1 زائد إكس ناقص 3 2 هذه تختصر مع 2. ماذا نجد؟ زائد إكس. داكور. إذا واش تساوي لنا؟ تساوي لنا إكس ناقص 2 ضرب أسيس إكس زائد إكس. هذا ما كان. داكور. إذا هنا واش لقينا؟ حنا باه نلقاو العلاقة جماعة المطلوبة نقدرو نكتبو هكا
بان نلقاو علاقة ما بين، شوف معايا، بان نلقاو علاقة حنا مارفين نخدمو هكدا أخي. دوكا هو قال لي علاقة ما بين اف فتحة دو اكس و اش دو اكس و جي دو اكس، بمعنى يجب النشر، وهنايا لازم تنشر لي باش تلقى العبارتين تاع جي و اش. هيا نشري، واش راح نلقى هنا؟ اكس أسيس اكس ناقص اثنين أسيس اكس ناقص اثنين أسيس اكس زايد اكس زايد اكس. هايا ناقص 2 أسيس اكس، هذه هي جي دو اكس، هذه خليها وحدها، وهذه الاكس هذه خرجها كعامل مشترك مع هذه. واش راح نلقى؟ نلقى اكس زايد، خرجوا اكس كعامل مشترك، اكس في أسيس اكس زايد واحد زايد ناقص اثنين أسيس اكس. فوالا هايا اكس في أسيس اكس زايد واحد، هادي واش تعني لك نتا؟ تعني لي اش، هادي تعني لي اش دو اكس. شوف معنا هنا، هادي هي اش دو اكس زايد هادي ناقص 2 أسيس اكس هي جي دو اكس. يعني في الباك هذا شوف واش طاح لنا، واش لقينا بلي اف تاع دو اكس يساوي اش دو اكس زائد جي دو اكس، يعني مجموع دالتين. داكوغ هذا مكان. اوكي، زدنا باك رياضي، هذا بدا كا باك رياضي 2019، باك رياضي 2019. نركز. واش ندير لنا هنا؟ اكس زايد واحد مربع، اتونسيون، اوكي مربع في أسيت ناقص كا اكس، أسيت ناقص كا في اكس اف قابلة للاشتقاق على ديال دالته المشتقة هي اف فتحة دو اكس واش تساوي. هادي جمع على كان ختو تغلطكم، هادي مشتقة صحة من المشتقات تاع او مربع كتذكر، يعني نحطو لكم تذكير خير تذكر بين المشتقة مشتقة او مربع فتحة، هادي واش تساوي 2 او في اف فتحة. ما تنساناش اف فتحة برك، هذا ما كان. إذا كان كتفوت تقدر تنشرها الصا مبقاتش تثق بعقلك، هذا ما كان. هاي إذا ماذا نجد هنا؟ اف فتحة دو اكس تساوي اف فتحة دو اكس تساوي لنا هادي 2 صارت مش دالة جداء، مشتقة دالة جداء. هيا مشتقة الأول 2، هذه هي او مربع 2 او في اف فتحة، عندي 2 في اكس زايد واحد في مشتقة القوس. مشتقة القوس يا جماعة هنا واحد اللي ما يكتبهاش، داكور. في الثاني هو أسيت ناقص كا اكس زائد مشتقة الثاني مشتقة الأس هي ناقص كا أسيت ناقص كا اكس. في الأول واش هو اكس زائد واحد كل مربع. سي بون اوكي. هيا خرج لنا القوس في الأسية، خرج لنا القوس في الأسية كاع مشترك اكس زائد واحد في أسيت ناقص كا اكس ناقص كا اكس اوكي في عارضة. واش يبقى لنا هنا؟ يبقى لي 2 وتبقى لنا ناقص كا مضروبة في ماذا؟ في اكس زائد واحد. رجعها كيما كانت ما فهموش درت برك. هيا عاود نشرها، يعني هادي في هادي تلقى 2 في القوس الأسية صحيحة، وهادي في هادي. واش راح نلقى؟ نلقى ناقص كا في القوس المربع في الأسية، خير كا كانت مكتوبة. سي بون فهمنا. إذا إكس زائد واحد أسيت ناقص كا إكس في 2 ناقص كا إكس ناقص كا. إذا النتيجة الأخيرة هي إكس زائد واحد في القوس هذه ناقص كا إكس زائد 2 ناقص كا الكل مضروبة في أسيت ناقص كا إكس. هذا مكان. سي بون. هاي المشتقات هاك. أوكي. بكالوريا 2018. هاي شوف ترى واش مدلنا في بكالوريا 2018.
ودو لنا اف دو اكس عبارة رائعة هادي ثاني، واحد على اكس زايد واحد زايد اكس أسيت ناقص واحد على اكس. القاب هذه الشقاقة هذه في دالتها المشتقة هي اف تاع دو اكس. ها يا جماعة هنا المشتقة تاع واحد على اكس ناقص واحد على اكس مربع، قريناها في الشقاقية وقريناها في المراجعة. وهذه دالة موجودة كالعادة، هاي زايد مشتقة الأول، ما هي مشتقة الأول واحد في الثاني أسيس ناقص واحد على إكس زايد مشتقة الثانية، زايد مشتقة الثانية شوف معايا، ما هي مشتقة تاع ناقص واحد على إكس هي زايد واحد على إكس مربع، حذاري حذر الإشارة. ها في الأول في واحد زايد إكس، أوكي. واش تساوي لنا ناقص واحد على إكس مربع زايد، هنا نسينا الأسية مشتقة نسينا الأسية هاي أسية ناقص واحد على إكس حذاري، أوكي. ناقص واحد على إكس مربع زايد خرجنا الأسية كعامل مشترك، واش غنلقى أسية ناقص واحد على إكس مضروبة واش يبقى لي هنا واحد زايد واحد زايد إكس قسمة إكس مربع. سالو حبيتو نعاودو هاي عاود قرابك الحل رابيدمون. مشتقة واحد على إكس هي ناقص واحد على إكس مربع، هنا مشتقة الأول كم واحد في الثاني أسيس ناقص واحد على إكس صحيح، زائد مشتقة الثاني مشتقة الأس في الدالة أخي، مشتقة الأس في الدالة، مشتقة ناقص واحد على إكس هي واحد على إكس مربع في الدالة ها في أسيس ناقص واحد على إكس في الأول ما تنساش في واحد زائد إكس، ومن بعد نخرجو الأسية كيما ما في نخدمو، خرجنا الأسية هنا كعامل مشترك، ومن بعد نولي نشوفو مع العبارة تاع الجي باه نلقاو كيفها وخلاص. هذا ما كان. هاي واش تساوي لنا ناقص واحد على إكس مربع زايد أسيس ناقص واحد على إكس مضروبة في كسرة إكس مربع زايد إكس زايد واحد قسمة إكس مربع، أوكي. هاي بانت العبارة تاع واش تاع الجي. ما هو المقام الشرط هنا؟ المقام الشرط هو إكس مربع واش عندنا هنا ناقص واحد ناقص واحد زايد إكس مربع زايد إكس زايد واحد في أسيس ناقص واحد على إكس. واش رايك في البسط لهنا؟ البسط تاعنا هذاك هو الجي، هو الجي. لاحظ البسط هذا مع هذا مع العبارة هذه. هنا الجمع تبديلي عندي واحد زايد إكس في إكس مربع أسيس ناقص واحد على إكس، من بعد ناقص واحد زايد ناقص واحد ولا ناقص واحد كيف كيف، اوكي. تسمى هذه واش تساوي لنا؟ تساوي لنا جي دو إكس قسمة إكس مربع وإنصار، بمعنى إشارة اف تاع على دي اف هي من إشارة جي إلى إكس مربع دو من موجب، داكور. زيدنا بكالوريا 2017 العبارة المعطاة ندو لنا هنا اف دو إكس ماذا تساوي ناقص إكس أوكي زايد 2 إكس مربع في أسية ناقص إكس زائد الواحد. اشتق شوف اسكو تلقى النتيجة هذيك نعم أم لا. مطلوب حساب اف تاع في كل حالة، اوكي. اف تاع دو إكس ماذا تساوي؟ دالة جداء، واش الشقسة الأول في الثاني واش الشقسة الأول واش عندنا؟ الأس هذا يهبط ناقص 3 إكس مربع زيد الأس هذا يهبط زايد 4 إكس مضروبة في الأسية في أسيس ناقص إكس زايد واحد زايد مشتقة الثاني، ما هي مشتقة الثاني؟ مشتقة الثاني هي ناقص واحد في أسيس ناقص إكس زايد واحد في الأول كيما راهو في ناقص إكس مكعب زايد 2 إكس مربع. ساهلة هذه. هاي نستخرج الأسية كعامل مشترك، هاي أسيس ناقص إكس زايد واحد واش بقى لنا هنا ناقص 3 إكس مربع زايد 4 إكس، هنا حذاري الناقص هادي تحم في زوج أطونسيون، عندنا ناقص تصبح زايد إكس مكعب ناقص 2 إكس مربع، نروح أوكي. واش تساوي لنا؟ هاي رتب عندنا إكس مكعب إكس مكعب مكانش كيشبه له ناقص 3 إكس مربع ناقص 2 إكس مربع ناقص 3 إكس مربع مع ناقص 2 إكس مربع كم تساوي؟ زايد 5 إكس مربع
من بعد زائد 4 إكس زائد 4 إكس هذه في أسيس ناقص إكس زائد الواحد. غادي نستخرجو هنا إكس تاع المشترك نلقاو النتيجة تاعو. تلقى النتيجة هذه هنا في بكالوريا 2017. إذا إكس في إكس مربع زائد 5 إكس زائد 4 في هذه ناقصة ناقص 3 إكس مربع ناقص 2 إكس مربع ناقص أتونسيون ناقص إكس في إكس مربع ناقص 5 إكس زائد 4 في أسية ناقص إكس زائد الواحد. غيخرج كيما العبارة تاعو. داكور أوكي اللي هي اف تاع دو إكس اف تاع دو إكس. فوالا زيدنا بكالوريا 2016. بكالوريا 2016 العبارة اف دو إكس تساوي ناقص إكس مكعب زائد 2 إكس مربع في أسية ناقص إكس زائد الواحد. بيان نفس العبارة هذه قلناها بالغلط، هذه عاودناها معاودة. عطينا بكالوريا 2015 هي بكالوريا 2015 بكالوريا 2015 ساهل. واش عندنا اف دو إكس ماذا يساوي إكس ناقص واحد أسيس واحد على إكس. مطلوب حساب اف تاع دو إكس. اف قابلة للاشتقاق على دي اف ودالتها المشتقة اف تاع دو إكس تساوي دالة جدال مشتقة الأول واحد فالثاني أسيس واحد على إكس زائد مشتقة الثاني هي ناقص مشتقة الأس يعني ناقص واحد على إكس مربع في الدالة كيما راهي في أسيس واحد على إكس في الأول ما تنساش في الأول في إكس ناقص واحد. نخرج الأسية على المشترك أسيس واحد على إكس في واحد ناقص واحد على إكس مربع هاي بالتفاصيل في إكس ناقص الواحد. والباقي حساب أسيس واحد على إكس في هايا عندي واحد ناقص إكس ناقص واحد قسمة إكس مربع واحد من المقامات وطونسيون ناقص هادي تحل في زوجة هذا واش تساوي لي أسيت واحد على إكس في عندي إكس مربع ناقص إكس زائد واحد قسمة إكس مربع. هذا ما كان سي بون. هذا هو باك 2015 رياضي. داكور كتبتوا المعلومات نتوقفوا هنا نلتقي الحصة القادمة إن شاء الله في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع مشتقات الدوال الأساسية لبكالوريا رياضي 2014. اف اكس تساوي 6 اكس ناقص واحد قسمة 6 اكس ناقص اكس جي دي اكس تساوي 2 ناقص اكس 6 اكس ناقص واحد. المطلوب حساب اف تاع دو اكس في كل حال أو كتابة اف تاع دو اكس بدالة جي دو اكس في بعض الشهادات. هاي بكالوريا 2014 رياضي. العبارة المعطاس اف اكس تساوي 6 اكس ناقص واحد قسمة 6 اكس ناقص اكس. هاهي اف قابلة للاشتقاق على دي اف ودالتها المشتقة هي اف تاع دو اكس تساوي مشتقة الدالة كسر. هاي مشتقة البسط مشتقة أسيس إكس هي أسيس إكس مشتقة ناقص واحد تساوي صفر ما تكتبهاش
في المقام ضرب المقام في أسيس إكس ناقص إكس ناقص تاع القانون. مشتقة تاع المقام دركا مشتقة الأسية هي الأسية أسيس إكس مشتقة ناقص إكس هي ناقص واحد في البسط في أسيس إكس ناقص الواحد قسمة المقام مربع بمعنى أسيس إكس ناقص إكس الكل مربع. سي بون. نشر عندي هنا أسيس 2 إكس ناقص إكس أسيس إكس ناقص هذه خليها الساعة خارج القوس. هاي واش عندنا هنا أسيس إكس ناقص واحد في أسيس إكس ناقص واحد خيتو لي أسيس إكس ناقص واحد الكل مربع على أسيس إكس ناقص إكس الكل مربع. سي بون تساوي هاكا. هاي دوك تا مادا بيك خي تلقى علاقة تاع اف فتحة دارت جي تسمى خدم وشوف مع عبارة جي. عبارة جي فيها 2 ناقص إكس في الأسية ناقص واحد دير في حسابك. هاي عندنا أسية 2 إكس ناقص إكس أسية إكس ناقص انشر أسية 2 إكس ناقص 2 في الأول في الثاني 2 أسية إكس هذه متطابقة زايد واحد مربع زايد الواحد مربع بمعنى زايد واحد تقسيم المقام مربع أسية إكس ناقص إكس الكل مربع. هايا عندي أسية 2 إكس ناقص إكس أسية إكس حداري هنا الناقص يتحم كامل اتونسيون ها كي تنشر ناقص يتحم كامل اتونسيون ناقص ها أسية 2 إكس زايد 2 أسية إكس من بعد ناقص واحد قسمة أسية إكس ناقص إكس الكل مربع. سي بون. شوف كش مع الاختصارات عندنا اختصارات عندنا أسية 2 إكس ملغاة مع ناقص أسية 2 إكس. هاي شوف هنا خي نقدرو نستخرجو أسية إكس كعامل مشترك كي نخرجو هنا في البسطة أسية إكس كعامل مشترك ماذا نجد هاي نجد 2 ناقص إكس ها هو عندو 2 ناقص إكس 2 ناقص إكس في أسية إكس خرجنا أسيس إكس عامل مشترك ما بين هادي وهادي الجمع التبديلي حط كيما حبيت تحب تقول ناقص إكس زائد 2 غادي ناقص إكس كيف ومن بعد ناقص واحد هاي ناقص واحد خارج القوس قسمة أسية إكس ناقص إكس الكل مربع. البسط هنا واش يمثل لنا جي دو إكس بمعنى هاي النتيجة جمع تساوي نكتبوها لهنا بركا النتيجة اف فتحة دو إكس تساوي ماذا جي دو إكس قسمة المقام مربع أسية إكس ناقص إكس الكل مربع. هاي النتيجة تاع مشتقة بكالوريا 2014 بكالوريا صح بكالوريا 2013 أصعب باك 2013 2013. العبارة اف المعطاة هي اف دو اكس تساوي ماذا؟ اكس ناقص اكس زائد واحد مربع في أسية ناقص اكس في أسية ناقص اكس. نركز معايا مليح. اوكي هايا عندنا اف فتحة دو اكس تساوي مشتقة اكس هنا ماذا تساوي واحد هنا ناقص انا راهي يخليها خارج العارضة. هاي مشتقة ديالها جداد. هاي هذا المثال خدمنا كيفو مشتقة تاع او مربع هي 2 او في او فتحة نكتبها لكم لهنا مشتقة او مربع تساوي 2 في او في او فتحة. كون جات اكس مربع نقول 2 اكس وانتهى مادام هذا لا مربع قلت 2 او في مشتقة او فتحة في مشتقة او. اوكي هاي المشتقة الاول واش عندي 2 في اكس زائد واحد في المشتقة تاع القوس هنا جماعي تساوي واحد نحب ميكتبهاش مشتقة القوس تساوي واحد لا علينا. في الثاني في أسية ناقص اكس نروح زائد مشتقة الثاني ماهي مشتقة الثاني عندنا ناقص واحد في أسية ناقص اكس في الأول الناقصة خرجناها برا متحكيليش عليها في الأول ها واش هو الأول تاعنا في اكس زائد واحد الكل مربع سي بون داكور.
خلاص. اوكي، واش تساوي لنا؟ نقدر نستخرج يا جماعة هنا، شوف هنا نقدر نستخرج إكس زائد واحد، هنايا إكس زائد واحد وفي مضروبة في الأسية، إكس زائد واحد مضروبة في الأسية. معليش نخدمو بعقلنا، خرج لنا الأسية برك باه متجيكمش بزاف، واحد ناقص العريضة، واش عندي؟ 2 إكس زائد 2 ناقص عندي هنا إكس زائد واحد مربع هاي في الأسية، هاني قاعد نخدم بعقلي. واش تساوي لي؟ واحد ناقص 2 إكس زائد 2 ناقص، ونشرنا هذا إكس مربع زائد 2 إكس زائد 2 إكس ناقص واحد زائد واحد الفون، كينوزل الإشارة تولي ناقص في أسية ناقص إكس. أوكي، تساوي لنا واحد ناقص 2 إكس زائد 2 ناقص إكس مربع ناقص 2 إكس ناقص واحد، هذه الكل مضروبة في أسية ناقص إكس. أوكي، هذه يا جماعة ملغاة، هذه ملغاة مع هذه. واش بقى لنا هنا؟ عندنا 2 ناقص واحد كم تساوي واحد، إذا تساوي لنا واحد ناقص، افتح قوس، عندنا ناقص إكس مربع ناقص إكس مربع زائد واحد في أسية ناقص إكس في أسية ناقص إكس، واحد ناقص هادي في أسية ناقص إكس. نعدلوها كيما قال هو. الجي تاعو واش هي؟ هو كتبها إكس مربع ناقص واحد، إكس مربع ناقص واحد، هنا عندنا ناقص إكس. هو هنا واش لي دار ونشرها هادي ونشرها باش تخرج كيما تاعو برك. هيا روح، هيا وزعنا الناقص، هادي الناقص نوزعو عليه في زوج. واش ماذا نجد؟ واحد كينوزعو الناقص ماذا نجد؟ زائد إكس مربع ناقص واحد في أسية ناقص إكس. سي بون، هاي خرج كيما تاعو واحد زائد إكس مربع ناقص واحد أسية ناقص إكس. يسمى هنا المشتقة تاع بكالوريا 2013 الفتحة واش خرجت لنا تساوي جي دو إكس، هي بمثابة جي دو إكس. سي بون. أوكي، راح نزيد فهمناها هادي. زيدنا بكالوريا 2012 بكالوريا ثاني 2012. هايا عبارة اف دو إكس ماذا تساوي؟ 2 إكس زائد 2 قسمة أسية إكس زائد 2، وهذا المشتقة اف قابلة للاشتقاق على دي اف، ودالتها المشتقة هي المشتقة هي مشتقة دالة ناطقة الفتحة إكس تساوي مشتقة البسط 2 في المقام في أسية إكس زائد 2 ناقص مشتقة المقام أسية إكس في البسط 2 إكس زائد 2 قسمة المقام مربع تساوي. هايا ننشر 2 أسية إكس زائد 4 ناقص حذاري تسحب في زوج ناقص 2 إكس أسية إكس ناقص 2 أسية إكس. سي بون، ناقص 2 أسية إكس. سي بون، على أسية إكس زائد 2 الكل مربع. شوف كش مع الاختصارات كاين عندي 2 أسية إكس تختصر مع ناقص 2 أسية إكس. دوكا قبل ما تعدل شوف مع العبارة تاجي لي مدولك، هو شوفو واش مدولنا هنا 2 ناقص إكس أسية إكس، وديسيدي هنا واش دير، هنايا قررت هنا واش دير. هنا عندنا خرجت لنا 4 ناقص 2 إكس أسية إكس، هاديك تفيقلها تخرج لنا 2 باش تخرج كيما تا هو عنده 2 حنا عندنا 4 خرجها برا. واش تقول لي 2 كعام مشترك. سي بون، واش يبقى لي 2 ناقص إكس أسية إكس، هادي فيها مضروبة قسمة ماذا عفوا أسية إكس زائد 2 كل مربع.
سي بون. هذه العارضة يا جماعة هي بمثابة واش؟ بمثابة جي دو إكس. الناتجة 2 جي دو إكس قسمة أسيس إكس زائد 2 الكل مربع. انتهى. بمعنى إشارة اف فتحنا في البكالوريا هذا 2012 بإشارة جي دو إكس. لماذا؟ لأن 2 قسمة قوس مربع دون موجب. هذا مفهوم. زيد عندنا بكالوريا 2011. سهلة العبارة دالة جداء. في 2011 طاحوا لهم معادلة تفاضلية، أول مرة يطيحوا. طاحوا مرة في 2011 وطاحوا العام الماضي. بدو تحقق برك. هايا بكالوريا 2011 رياضي. عندنا اف اكس يساوي 3 اكس زائد 4 أسية اكس. دالة جداء. دالة جداء. اف تسعة دو اكس تساوي المشتقة الأول 3 في أسيس اكس زائد المشتقة الثاني أسيس اكس في الأول 3 اكس زائد 4. نستخرج الأسية كعامل مشترك. ماذا نجد؟ 3 زائد 3 اكس زائد 4. النتيجة 3 اكس زائد 7. 3 اكس زائد 7 هذه مضروبة في أسيس اكس. هاي النتيجة تاع مشتقة بكالوريا 2011. نزيد بكالوريا 2010. بكالوريا 2010 رياضي. عندنا إكس ناقص 1 زائد 4 قسمة أسيس إكس زائد 1. أوكي. نهاية اف تسعة دو إكس ماذا تساوي؟ مشتقة إكس ماذا تساوي؟ 1. عندنا كتذكير فقط. ما هي المشتقة؟ صدق. ما هي مشتقة أ على أي؟ أ على أي يعني أ على دالة باش تساوي ناقص أ على أي مربع الناتجة في اف 9. متنسالناش هادي. أوكي. مشتقة إكس قلنا 1. مشتقة ناقص 1 صفر منكتبهاش. هادي أ على أي يعني هاد المقام هذا هو الأي تاعي. بمعنى الناتجة راح تخرج ناقص 4 على أسيس إكس زائد 1 الكل مربع. ما تنساش الناتجة في المشتقة تاع أسيس إكس زائد 1 هذه فاتحة. هذه واش محتمل تكتبها أنا قاعد نشرح لك. باش تساوي لي 1 ناقص 4 المشتقة هذه أسيس إكس قسمة مشتقة 1 وصفر ما تكتبوش قسمة أسيس إكس زائد 1 الكل مربع. هنا يا جماعة شوف كون تلقاهم في الباك في زوج موجبين ما توحدش المقامات، وكون تلقاهم سالب سالب ما توحدش ثاني المقامات. بمعنى في زوج موجبين مشتقة موجبة، في زوج سالبين تسمى مشتقة سالبة. هنا بصح واحد موجب واحد سالب. هنا يجب توحيد المقامات. هنا أو بلا ما يهضر هاك يجب توحيد المقامات. خاصك واحد الإشارة تاعو موجبة والآخر سالبة ولازمك تعدل على بالك شكون اللي كثر من الخور. إذا شوف معايا طلع هادي هنا أسيس إكس زائد 1 مربع ناقص 4 أسيس إكس قسمة أسيس إكس زائد 1 الكل مربع. نروح نشر. هايا نشر لنا هادي أسيس 2 إكس أسيس إكس الكل مربع يعني أسيس 2 إكس زائد 2 في الأول في الثاني زائد 2 أسيس إكس زائد الواحد زائد 1 ناقص 4 أسيس إكس ناقص 4 أسيس إكس قسمة أسيس إكس زائد 1 الكل مربع. واش تساوي لي؟ تساوي لنا عندنا أسيس 2 إكس عندي 2 ناقص 4 فيها ناقص 2 ناقص 2 أسيس إكس زائد 1 تقسيم أسيس إكس زائد 1 مربع. النتيجة ما قبل الأخيرة هذه متطابقة شاهرة تكتب على الشكل أسيس إكس ناقص 1 الكل مربع قسمة أسيس إكس زائد 1 مربع. ختاما تقدر تقول نستخرج الأس كأس مشترك. واش نكتب هنا؟ نكتب هاك أسيس إكس ناقص 1 قسمة أسيس إكس زائد 1 الكل مربع. حذاري هنا نقول لك من حاجة برك ما تقولش القوس مربع دوم الموجب قد يكون موجب أو معدوم. ما تنساش الانعدام باسكو هادي وين تستعدم يتستعدم في الصفر.
راح تستخدم في الصفر. اتونسيون، لان أسية صفر تساوي واحد، واحد ناقص واحد تساوي صفر، مازبوش موجبات تماما. روح اوكي، هذا فهمناه. مثال هذا ثاني رائع. بكالوريا 2016. هكا نكونو خدمنا الشهادات كامل من 2008 حتى 2021. هكا ما خديت حتى مشكل، ما قاعد تشوف بعينك واش طاح. اوكي، نعاودو برك الخدمة في الدار. هاهي واش مدو لنا هنا بكالوريا 2016. مدو لنا في دو اكس، في دو اكس ماذا تساوي؟ اكس مربع ناقص اكس ناقص واحد في أسية ناقص إكس زائد واحد ناقص واحد. درنا جداء، هاكم شفتو لي باك لا بريبار طاحو درنا جداء. هاهي واش عندنا هنا؟ في قابلة للاشتقاق على دي في ودالتها المشتقة هي ما هي؟ هاهي نشتقو مباشرة المشتقة الأول ها في الثاني زائد المشتقة الثاني في الأول. اوكي، في فتحة دو اكس تساوي المشتق الأول 2 اكس ها ناقص واحد في الثاني أسية ناقص اكس زائد واحد زائد المشتق الثاني مشتق الأسية ناقص واحد نكتبوها ناقص ها أسية ناقص اكس زائد الواحد ها في الأول. في الأول اكس مربع ناقص اكس ناقص واحد. هنا جماعة باش تسهل على روحك الحساب ديما خرج الأسية كعامل مشترك، ها ليس الحساب. وتولي هذه الناقص، هذه هي دير المشاكل بزاف. هذه الناقص او قلنا قدام نختارها يتحم كامل. هذا روحي عندنا 2 اكس ناقص واحد ها ناقص اكس مربع زائد اكس زائد واحد واش تساوي لي؟ هيا رتب. عندنا ناقص واحد يلغى مع الواحد، عندي ناقص اكس مربع 2 اكس زائد اكس كم تساوي 3 اكس. هذه في أسية ناقص إكس زائد واحد. تقدر تزيد تخرج إكس كعامل مشترك، لا الخدمة تسهل. إكس في ناقص ما تحسبليش المميز، لا داعي لحساب المميز هنا. ناقص إكس زائد 3 في أسية ناقص إكس زائد واحد. وكاين اللي يلقى المعادلة كيما هذه يروح يحسب المميز ومن بعد يبدا يغلط. خرج إكس برك عامل مشترك. كاين 3 طرق لحل المعادلة من درجة ثانية. عامل مشترك متطابقة ولا كان ما صلحوش الساعة روح للمميز. آخر حاجة تخدم فيها يعني المميز. بمعنى هذا وين يتعدم في الصفر وهذا وين يتعدم في الثلاثة. حداري ناقص إكس يديس نقولها ليه في الثلاثة وخلاص على نحسب المميز. سي بون. هذه الأسية دوم الموجبة، لا الشيء السالب هو ديما القوة ديما موجبة. هذا ما كان. سي بون. هذه هي المشقة تاع بكالوريا 2016. زدنا نطرحو لهم زوج دوال، وحدة في دو إكس وحدة اف دو إكس. نروح نزيدو حنا خدمنا نكملو. كمل لنا ختام من هذه. هاي اوكي كمل. هاي واش مدو لنا هنا؟ اف دو اكس تساوي 2 اكس ناقص واحد أسية ناقص اكس زائد واحد. ها واش عندنا؟ اف قابلة للاشتقاق على دي اف دالتها المشتقة هي اف فتحة الحمد لله. اف فتحة ديكس تساوي المشتقة الأول ها عندي 2 في الثاني أسية ناقص اكس زائد واحد. الحمد لله. زائد المشتق الثاني عندي ناقص أسية ناقص إكس زائد واحد في الأول. يعني إكس ناقص واحد. نفس البلاصية. استخرج أسية ناقص إكس زائد واحد في الحمد لله. هنا واش عندنا 2. هذه الناقصة جماعة كيما وصينا عليها. عندي 2 ناقص 2 إكس زائد الواحد. سي بون. واش تساوي لي؟ أسية ناقص إكس زائد واحد في ناقص 2 إكس زائد 3. انتهى. نورمالمون جماعة راكم ما عندكم حتى إشكال. خدمنا لي باك
علوم تجريبية وتقنية رياضي ورياضي من 2008 حتى 2021. سما واحد ما يزيد يشكي من المشتقات، هاك شفت كلش، هاك شفت ديجا سما في لي باك واش طاح. أكثر حاجة قاعدة طيح يعني بكثرة هي دابا جداد، ومن بعد تجي وراها هادي دابا ناطقة. داكور، نورمالمون هنا دوكا كما عندكم حتى إشكال. عاودوا راجعوا اللي لقى أي مشكلة يخلي السؤال تاعو في الصفحة في فيسبوك، راكم تلقاوها في أول فيديو. في أمان الله، السلام عليكم ورحمة الله.